مرحبا جميعا، يعطيكم ألف عافية. أنا اسمي طارق سمارة وبرحب فيكم مجددا بقناتي على اليوتيوب اللي بتحكي عن التجارة الإلكترونية. شكرا جزيلا. شكرا. مرحبا جميعا، يعطيكم ألف عافية. والفيديو اليوم هو تكمل لفيديو سابق عملناه اللي هو أفضل 7 طرق لتحقيق دخل كامل أو جزئي من الإنترنت. راح نكمل الطرق اليوم، برضو راح نحكي عن 7 طرق مختلفة. فالطريقة الثامنة راح تكون اللي هي انه انت تعمل بلوج على الانترنت. شو هو البلوج؟ البلوج عبارة عن ويب سايت عادي، ممكن تعمله فري، ممكن يكون مدفوع، بس يعني تكاليفه جدا يعني رخيصة. فبتعمل هذا البلوج او الويب سايت، بيكون فياته مقالات معينة، وممكن يجيك دخل من وراء هذا الويب سايت باستخدام اشي اسمه جوجل ادسنس. جوجل ادسنس اللي هي انه انت بتحط مساحات اعلانيه عندك على البلوج او على الويب سايت، فبصير يجيك مردود. يعني هو بسيط بالبدايه، بس اذا انشهر البلوج تبعك ممكن يصير يجيك دخل جدا ممتاز. الطريقه التاسعه POD او Print on Demand، اللي هو انه انت مثلا عندك موقع تجاره الكترونيه عامله على شوبيفاي اللي هي منصه عمل مواقع التجاره الالكترونيه. فالبرنت اون ديماند اللي هو التصاميم حسب الطلب. فانت اذا كنت جرافيك ديزاينر، او ممكن انت توظف فريلانسر يعمل لك ديزاينات على تي شيرتس، على ماجز الى اخره، فانت بس بتنزل ابلكيشن على شوبيفاي وبتزود هذا الابلكيشن بالديزاينات اللي انت عملتها او الفريلانسر اللي انت وظفته هو عمل لك اياها، وبتصير تبيعها على شكل تي شيرتس مطبوع عليها هذا التصميم، او على شكل ماجز او شنط او الى اخره. الطريقة العاشرة اللي هي شبيهة بالطريقة التاسعة، برضو برنت اون ديماند، بس باستخدام منصة امازون او موقع امازون دوت كوم. في عندهم برنامج اسمه ميرش باي امازون. ميرش باي امازون بيخليك انت توفر لهم الديزاينات اللي انت حاب تبيعها، وهم بيطبعوها على تي شيرتس او ملابس معينة. فانت بتصير تبيع من خلال موقع امازون دوت كوم، بتبيع الديزاينات اللي انت عملتها على موقع امازون دوت كوم. الطريقة ال11 اللي هي تبيع كورسز اونلاين، تبيع كورسات على الانترنت. لنفرض انه انت مبدع في مجال معين، مثلا محاسبة او تدقيق او تصاميم او تصوير او سوشيال ميديا الى اخره، فممكن انت تعمل كورس اونلاين وتبيعه من خلال الانترنت. طبعا ممكن تعمل ويب سايت مدفوع او ويب سايت مجاني، وبتستخدم منصة اسمها كليك فانلز. منصة كليك فانلز بتخليك تعمل اي موقع على الانترنت بغرض انه انت تبيع منتجات ملموسة او خدمات غير ملموسة. فانت من خلال كليك فانلز بسهولة تامة ممكن تبني هاي المواقع. الطريقة ال 12 اللي هي انه انت تصير انفلونسر على الانستغرام، زي آلاف البنات والشباب اللي حاليا بيعملوا هذا الاشي. وهذا الاشي مش مستحيل انه ينعمل، بس بدك مثابرة، بدك كونتنت او محتوى ممتاز جدا، وبدك تعرف تستخدم الانستغرام بشكل جيد جدا، وتضلك محافظ على الاصرار تبعك، وانه ترفع محتوى بشكل يومي على الانستغرام. الطريقة ال 13 انه انت تتاجر باسماء بروفايلات الانستغرام. انت بتنشئ بروفايل انستغرام جديد، الاسم تبعه يكون نوعا ما مميز او كاتشي، او بدل على اشي معين، يا اما بزنس، بروفايل مختص بالرحلات، بالطبيعة، بالاكل، بالتصوير الى اخره. وتوصل هذا الانستغرام اكاونت او بروفايل الانستغرام لاكبر عدد ممكن من الفولورز. يعني مثلا توصلهم ل 5000، 10000، 20000، 100000 او اكثر. حتى بالنهاية ممكن انت تعرض هذا البروفايل للبيع، وفعلا راح تتفاجأ من كمية الناس او الشركات اللي راح يعرضوا عليك ارقام ممتازة حتى يشتروا منك هذا الانستغرام اكاونت. الطريقة رقم 14 والاخيرة اللي هي انه انت تعمل قناة يوتيوب. ايجابياته انه انت خلاص بتكسر هذا الحاجز بينك وبين العدسة او بينك وبين الكاميرا، وتقرر انه تبدأ تعمل محتوى على اليوتيوب. بدك وقت، يعني في وقت طويل جدا حتى انت
تشهر او تنشر الفيديوهات تبعتك وتنمو القناة تبعتك، يصير عندك عدد مشتركين اكبر، يصير عندك عدد مشاهدات اكثر. لانه اليوتيوب في اخر فترة صار عنده متطلبين رئيسيات، انه يصيروا هم مثلا يبعثوا لك فلوس مقابل الفيديوهات اللي بتعملها. انه لازم يكون عندك على الاقل 1000 سبسكرايبر او 1000 مشترك على قناتك على اليوتيوب، بالاضافة يكون عندك عدد مشاهدات لا تقل عن 4000 ساعة. فطبعا هذول بدهم وقت حتى تعملهم، بس مع المثابرة والجدية ممكن جدا انه انت تحقق هذا الاشي. وطبعا مش راح يدخل لك ملايين من اليوتيوب، بس بيبدأ الموضوع بعشرات الدولارات، بعدين مئات، بعدين آلاف، بعدين إن شاء الله ملايين. بهذا الفيديو لخصنا 7 طرق مختلفة مكملة للفيديو الأولاني. إذا عجبكم المحتوى طبعا يا ريت تعملوا لايك، اعملوا شير لأصدقائكم، ولا تنسوا تشتركوا في القناة، تفعلوا جرس التنبيهات. أنا اسمي طارق سمارة، وبشوفكم بالفيديو الجاي. شكرا.